الميرينجي لا للبلاوغرانا. كرة ما خرجتش، كرة تمشي انيستا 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 نيمار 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 جول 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 دي نيمار، جول دي الغدار، جول دي البرازيلي نيمار. 1-0 للبرشلونة. مارسيلو يخسر الريال الاول، نيمار يكسب ليلة العرس الكبرى ويسجل دا سيلفا جونيور في مرمى دياغيكو. 1-0. شوف انيستا ايش يعمل، شوف انيستا ايش يعمل. انيستا يهز معاه كل دفاع، مشاهم يمين يرجعهم يسار، يعمل اللي يحب وقت اللي يحب، يعطي للمحبوب الجديد للمعشوق الجديد نيمار. نيمار واحدة نعديك، الثانية نحطها فيك، الثالثة نجبدها فيك، الرابعة نفرح بيك، الخامسة واحدة بلاش للبرشلونة. جول دي نيمار. 1-0 1-0. ما أروعك، كلمة يخص بها انيستا بيتهوفن الغرب وارسا. ومن شهر 6 لا صوت يعلو فوق صوت البرازيل. نيمار نيمار وصل له، نيمار سانشيز، سانشيز يعدي، سانشيز يستنى، سانشيز اللوب، يا ولدي يا ولدي يا ولدي. الهدف الثاني الكسيس. رائعة رائعة رائعة، الروعة أنت والسحر أنت، الله عليك يقولها كل عاشق لبرشلونة، والله منك يقولها كل مريد ومحب للريال مدريد. اوه الكسيس سانشيز يوثق لنا السهرة ويكتب في احد زوايا مرمى العملاق دييغو لوبيز. هدف بفكر الكسيس وعرق سانشيز وروح الشيلي. اوه فلتسلم للأمة الكتالونية يا الشيلي. الكسيس سانشيز جولاتو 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 جولاتو. فاران يمشي يمين ما يلقاهاش لا يسار لا يمين. شوف ايش يعمل سانشيز، شوف ايش يبدع، شوف فيران حارس متقدم والدول قامت للحارس دييغو. ملا كورة ملا صنعة ملا هدف ملا جول ملا ترجع الكرة مرة أخرى عن طريق مدريد. 3 دقائق، رونالدو لهدف شخصي، رونالدو لهدف شخصي، يعطي كرة خطيرة، يدخل خيسي، جول جول دي خيسي، جول دي خيسي، جول للريال مدريد. هل ينفع؟ هل يشفع؟ هل يفلح؟ هل تكتب الليلة التاريخية؟ هل يسجل مدريد ما يعتبر بالمعجزة الكروية؟ صعب كثير، ولكن رونالدو يصنع السرعة بالفارق ويصنع في الفارق لمسة ويصنع بهدف خيزي أمل لدقيقتين ل 120 ثانية. يرجع الكلاسيكو يولع، يرجع كلاسيكو الأرض يولع، كلاسيكو الدنيا يولع. ولكن البارسا يلزم يمسك نفسه.